حيت كيما قلت لكم عاد غادي يكون يعني ديال كيرجع بحال شي لون. هاي البنات، سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين مزيانين ومرحبا بكم في فيديو جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين مزيانين وتكونوا بصحة مزيانه ان شاء الله يا ربي. نتمنى انكم تكونوا كاملين مزيانين. كي دايرين مع الدخول المدرسي؟ بديتو القراية ولا مازال؟ I guess مازال ما غتبداو القراية حتى شهر 10. المهم كنظن وقيلا ما غتبداو حتى شهر 10. المهم الله يسهل عليكم، اللي خدامه يسهل عليه، اللي كيقرا الله يسهل عليه، واللي ما كيدير شي حاجة حتى هو الله يسهل عليه. كما قريتو من العنوان، هذا الفيديو هذا غادي ندير لكم makeup tutorial، easy makeup tutorial، بمعنى غندير لكم مكياج خفيف اللي تقدروا ديروه في الخدمه، في الجامعه، تكونوا غاديين في شي بيت ولا تكونوا غير خارجين، يعني تقدروا ديروه في ايتها بلاصة بغيتو. وطبعا راني عارفه بلي déjà درت لكم هذا الفيديو، ولكن هذا الفيديو درتو تحت طلبكم. كاين شي بنات كيجيو عندي في انستغرام وكيقولوا لي ديري لنا فيديو makeup tutorial يكون ساهل ونقدروا نديروه في اي بلاصة بغينا. وهذا الشيء علاش انا جيت اليوم باش ندير لكم makeup tutorial اللي هو هذا اللي كتشوفوا فيه. نوريكم كيفاش صايبتو هكا خفن زربان، تقريبا كياخذ لكم ديك 5 دقائق 10 دقائق. وقبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش تخليو ليا like و commentaire زوين بحالكم كيف العادة اللي كيفرحوني بزاف وانا كنقراهم. وما تنساوش اللي ما دايرش abonné ينوض دابا، ينوض، لا بقاي جالسة وديري abonner. ودابا بلا تعطال غادي ندوزو الفيديو، let's go. المهم البنات، اول خطوة غنبداو بها باش يكون الميك اب ديالنا clean، يكون زوين، ضروري بما اننا خصنا نديرو skin care ديالنا، ولا على الاقل يكون الوجه ديالنا نقي مزيان ونكونوا déjà مرطبينو. انا déjà استعملت واحد ال produit الماركة ديال اوسيرين. البنات، هاد المرطب هذا ديال اوسيرين تسنيتو حتى ينشف، ودابا غادي ندير crème solaire. البنات، بالنسبة لل crème solaire، crème solaire، بالنسبة لل crème solaire ماشي ضروري انكم ديروه غير في الصيف، لا، خصكم ديروه حتى في الشتاء، في الخريف. المهم دائما خصكم ديروا crème solaire قبل الميك اب ديالكم باش يخلي الميك اب ديالكم زوين، وفي نفس الوقت كيحمي لكم من وجهكم من الشمس. انا كنستخدم هذه ديال البنات، هذه ديال الدراري الصغار، حيت انا عندي حساسيه، so داكشي علاش كنستخدم هذه ديال الدراري الصغار. so yeah، غندير هنايا كيبان، ندير هنا اللي قالت الشوافه. باش تدخلي الحرام. الخطوة الثانية واللي هي اصلا هي اول حاجة كنت خاصني ندير هي نرطب فمي ضروري. وانا البنات كنرطب فمي بهذا لابيلو، صراحة it's so perfect هذا وديال حب الملوك واعرين. ثاني حاجه اولا ثالث حاجة غادي نديرو واللي هي ال fond de teint اولا ال concealer. انا عارفه البنات بزاف ما كيبغيوش يديروا fond de teint، كيديروا concealer، ولكن انا غادي نستخدم هاد ال fond de teint هادي ديال Fit Me. هادي غادي نديرها البنات على شكل concealer، يعني غنديرها هنايا وهنا وفي البلايص اللي بغيت انا ندرقهم. واخا هادي صراحة ما كدرق والو، هادي خفيفة بزاف، وصراحة انا هادشي اللي باغا، يعني ما بغيتش ندير شي حاجة ثقيلة، حيت كيف قلت لكم هذا غادي يكون makeup no makeup. so فاكم الله يرحم لكم الوالدين، الا سمعتو شي صداع حدايا ما ديروش ليا، عييت من نقول لهم سكتوا راني كنصور، سكتوا راني كنصور، وتقولوش بغاو يسكتوا. زعما انا بالعاني خليت حتى لهذا الوقت هذا اللي تقريبا ممكن دابا شي 12 باش نصور، مع ذلك نعم تهضروا. دابا البنات غادي ناخذ ال beauty blender هادي وغادي ناخذ ال fixateur ديالي، اولا باش كتفيكسيو وجهكم، اولا خذوا غير الماء اولا الماء ورد ورشوها بحال هكا. غادي نستعين بها المراية ديال هادي المرايه، حيتاش انا ما عنديش مراية ما كنشوف والو. دابا. من بعد ما درت ال fond de teint، ما عرفتش علاش كتجيني الحكة في نيفي فاش كنكون كندير الميك اب. المهم هاد ال fond de teint البنات زوينة حيت كتناسب البنات اللي عندهم بشره ناشفه، يعني جافة بحال البشرة ديالي انا بشرتي جافة البنات بزاف، فكتعطيكم بحال واحد ال glow، بحال واحد اللمعة لوجهكم. ندير هاد banana powder، غنديرها باش ما يبقاش وجهي كيبان بحال الا مزيت، وفي نفس الوقت ما كتخليش لكم، حيت فاش كديروا fond de teint اولا concealer كيبقاو يبانوا لكم واحد الخطوطه. So هادي البنات كتخلي ما يبقاوش يبانوا لكم دوك الخطوطه، ما كتخليش وجهكم يبان كتخليش وجهكم يبان ناشف، زعما اش كنقول انا، المهم ما كتخليش وجهكم يبقى يبان بحال الا مزيت. Okay، خليو شوية هنا، ناخذ شوية beauty blender ونبدا ندير في البلايص اللي بغيت. غادي ندير هنا وهنا. لا عارف، شوف كرجعت بحال شي clown. المهم الفتيات، هاد ال banana powder حتى البنات اللي وجههم اللي عندهم بشره دهنية، ما تخليش البشرة ديالكم تكون مزيته بزاف. واش فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ انا ما تنعرفش نشرح، ودابا مع الليل كمل صحابي يوصلني message، ما وصلنيش message. حاطه فيها تقريبا 5 ديال 5 دقائق. اويلي اويلي ديالها لقطة، عرفت فين درت لقطة. المهم الفتيات الجميلات، نجيبو beauty، oui ما عرفتش ما كنت في الهضرة. المهم غنجيبو beauty blender، beauty blender، ويلي غنصرفق راسي. نجيبو pinceau بحال هادي، نديرو بحال هكا. بحال هكا وكأنكم لم تفعلوا شيئا. دابا الفتيات غادي ندوزو للمرحلة الخامسة، وقيله ما بقيتش عاقلة، ما غندير حتى شي لون في عيني، فقط غنجي وغندير mascara. ال mascara اللي كنديرها البنات ديال هذه ديال Essence، وكندير هذه ديال ما عرفتش اشنو، ديال هذه ديال Avon، هذه ديال راح ما نكذبش عليكم هذه زوينة على هذه. هذه الصراحة البنات ما ماسكارا متزوجة ماشي. دابا هذه ما كطولش الشفار، فقط كتسكت شوية ديال ال volume وصافي، يعني ما كطولهمش. ولكن هذه كدير جوج ديال الحوايج، كطول الشفار و ال volume. الحمد لله ما تلفتش. غنوريكم واحد الطريقة كنديرها انا فاش كنبغي ندير ماسكارا. تاخذوا الماسكارا ديالكم بحال هكا، وغادي تشوفوا هكا غتحناو هكا هكا غتحناو، okay، وديروا بحال هكا، خصكم هكا عينيكم تهزو بحال هكا بحال هكا. الا كنتي كديري ماسكارا وما وسختيش هنا راكي ما درتي حتى شي حاجة. دخلت لي هاد العيني، oh my God. نديرو هادي اللي ما في من امها فايده، واحد الديفا فيها عاوتاني خايب انها كتسيح. هادي اللي درت الاولى waterproof، يعني ما تخافوش عليها. هادي طيحي دمعه مشيتي تولي بحال باندا في راسي. شوفوا البنات الفرق ما بين هادي وهادي، ماشي شي حاجة، ولكن حنايا ما بغيناش نعيقوا. Okay، نصايب العين الاخرى ونرجع معكم. Voilà البنات، دابا انا قديت عيني بجوج، هادي ثم هادي. دابا شنو غندوزو؟ غندوزو ال fard à joues. ال fard à joues اللي كنستخدم انا هو هذا ديال SHEGLAM، ولكن هذا مزور لانني شريتو غير من عند الماكياج 30 درهم، ولكن حرفيا البنات الا درتوه راه كيبقى لكم 24 ساعة ما كيتحيدش، حرفيا كيبقى لكم. ها هو كيفاش كيجي، نديرو بو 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 بو. قلت لكم دارنا فيهم الدود، كنت كنبغي نصور عاد كيجيو هما هضره. انا كنبلاندي بهذا ما كنديرليش. المهم المهم البنات، نقول بلي درت شوية ال blush over بزاف، ولكن انا غنوريكم واحد الطريقة باش الا تخسر لكم بحال هكا. فغادي ناخذ القليل من ال concealer اولا ال fond de teint اللي بغيتو، وغادي ديروا تك تك هنا، تك تك هنا، تبلانديوه بيديكم ولا اللي بغيتو. المهم انا قديت البنات المشكل ودابا كيبان مزيان. دابا هاد الخطوة الا بغيتو تزيدوها مرحبا، ما بغيتوش تزيدوها نتوما حرين. غادي ناخذ شوية من هاد powder هذا، blush powder، ناخذ غير شوية وغادي ندير من فوق بحال هكا بحال هكا. وداكشي اللي كيشات لكم بلا ما تحتاجوا تزيدوا، داكشي اللي كيشات لكم هنايا غادي ديروا ليه هكا. ودابا غادي ندوزو للخطوة ما قبل الاخيرة، هي الايلاينر. انا البنات صراحة ما نكذبش عليكم، كنت كنحمق على الايلاينر وباقا كنحمق عليه. دابا كندير غير خيط هكا خفيف ظريف، ولكن دابا ما غاديش نديرو حيت الصراحة ما رشقاش ليا اليوم انني نديرو. So غادي ندوزو نيشان لاخر خطوة اللي هي ال lipstick. انا دابا البنات بما انه درت داكشي خفيف وجهي، فالعكر غادي يكون شوية فاقع، نتوما ما ديروهش فاقع. انا غادي نحتاج جوج ديال الحوايج. اول حاجة غادي ندراسي فمي بهذا، وغنستخدم هذا العكر هذا اللي من نهار شريته، هانتوما نقرب يتلقى، هذا من نهار شريته ما استغني عنه ابدا. ما كنطراسيش فمي كله، انا كنطراسي غير هنا وهنا، وكنبدا نبلاندي بايدي. المهم البنات دابا طراسيت فمي وغادي ندير هاد ال lipstick الجميل، ندير بحال هكا. دابا البنات ندوزو لاخر خطوة واللي هي نديرو ال gloss. غندير هاد ال cutie هذا، ترى ساليت. This time I want you, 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 like it's magnetic. You, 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 super equal. البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا شوية، تعلمتوا كيفاش ديروا الميك اب. واخا انا عارفه بلي تبارك الله كاينين بزاف ديال البنات كيعرفوا يديروا الميك اب، ولكن كيف ما كاينين اللي كيعرفوا، كاينين بزاف ديال البنات كيبقاو يدخلوا عندي انستغرام وكيقولوا لي ديري لنا عافاك tutorial makeup، واخا راني déjà درتو، ولكن قلت ما فيها باس نعاودو. كنتمنى يكون هذا الفيديو هذا عجبكم، وما تنساوش تخليو لي واحد like وكومونتيرات ديالكم الزوينين. مرحبا بكاع الناس الجداد وحتى القدام. قلت لكم بوسات كبارين، bye bye، نشوفكم في فيديو الجاي.